يعني لما حد من ولادي مثلا يبقى عنده زكام او نزله برد، ابص الاقيه صوت شخيره عالي، بعد ما يخف يروح. تمام. طيب امتى بقى انا اعتبر الشخير في حد ذاته ده مرض او حاله محتاجه تدخل؟ بالظبط. هو اي صوت بيطلع اثناء النوم مش لازم نعالجه. يعني لو واحد بيشخر صوت، يعني عندنا برضو على الشاشه شرح بسيط كده، دياجرام. بالظبط. هو ده زي ما قلنا ان هو الانسان الطبيعي لما يجي ينام بيبقى فيه تون دوت، معناه ان العضلات اللي بيبقى فيها قوه شويه تحافظ على مجرى التنفس مفتوح. العضلات مشدوده، انما لو رخرخت ابتدى يضيق مجرى التنفس والهواء يعدي في مكان ضيق زي ما هو باين كده، فيعمل الصوت، يحصل الذبذبه في سقف الحلق او في اللسان او في اي حته في مجرى التنفس، ويؤدي الى الشخير، الصوت. بالظبط. تمام. ساعات بقى الموضوع يزيد عن كده هوت، ان الضيق ده هوت يتحول الى انسداد كامل في مجرى التنفس. ايوه. في الحاله دي الانسان يبطل يتنفس، الهواء ما يخشش، يتوقف التنفس. توقف التنفس اللي بنسميها الابنيه. الابنيه، او اللي هو اختناق او انسداد التنفس اثناء النوم. ودي حاجه خطيره. ودي حاجه خطيره. ده مرض بقى. ده بقى مرض بقى، وحاله تخوف يعني. بالظبط. طيب ازاي انا بقى اعرف ان انا بشخر ومحتاج علاج؟ انا لما بنام ما بسمعش نفسي. بالظبط. ويفرض حتى ان انا عايش لوحدي، ما حدش بيشتكي مني يعني. طب ازاي اعرف؟ بالظبط. هو يعني مش اي صوت يطلع اثناء النوم ده بيحتاج علاج. يعني احنا بنعالج بس اللي احنا بنقول عليه يعني بالانجليزي سوشيالي ديسربتيف سنورنج، اللي هو الشخير الذي يؤدي الى مشاكل اجتماعيه، يعني اللي يوصل للطلاق يعني. وصل للطلاق او يوصل ان يعني انا شفت ناس فعلا الراجل مثلا مراته فعلا بتنام في اوضه ثانيه ما بتقدرش تنام جنبه، لان يقال ان في بعض الناس لما صوت الشخير بيبقى عالي قوي بيوصل الصوت زي صوت الدريل اللي هو بتاع الارض اللي بيحفروا بيه في الارض. الصوت كانه شنيور، فما فيش حد يقدر ينام بيه. يعني الحقيقه الواحد كلنا بنشكر، لكن لما بيجي سيره الموضوع بنضحك. بالظبط. هو بيتاخد يعني بيبقى موضوع كوميدي فعلا شويه. بس فعلا في ناس بتبدا تشتكي ان هو مش عارف انام جنب اللي جنبي. حتى احنا بنقول بصوره كوميديه احنا بنعالج المريض اللي بيشخر مش عشانه، عشان اللي بينام جنبه، عشان اللي حواليه، لان هو مش سامع نفسه هو نايم. بالزبط. اكيد طبعا.